عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا باحسن الاحوال يا رب. وانتم كتشاهدوني في هذا الفيديو ديال اليوم، وشكرا لكم على التتبع ديالكم. المهم البنات، اليوم الفيديو غيكون مختلف على الفيديوهات اللي كنلوح في القناه. اليوم الفيديو ما غيكونش شي وصفه ولا شي طبخ. بالنسبه اليوم الفيديو غيكون مختلف، غندير لكم واحد الحاجه، واحد الفيديو اللي هو مختلف، اللي هو شفتو منتشر بزاف في المواقع تاع التواصل الاجتماعيه، وبزاف منتشر في يوتيوب. ملي كنتفرج في اليوتيوب لقيت بزاف ديال الناس كيلوحوا على مشتريات ديال 5 دراهم والهميزات ديال 5 دراهم. وقلت علاش لا ما نديرش هذا الفيديو اليوم ونشاركوا معكم حبيباتي. اليوم البنات، وانا فايت لي كنشري من عند مول 5 دراهم، كنشري من عنده بزاف ديال الحوايج. غير هو اليوم شديت من عند مول 5 دراهم حوايج اللي هي مختلفه، وقررت باش اني نشاركها معكم اليوم ان شاء الله. المهم البنات، قبل ما نبداو الفيديو كنتمنىكم ديروا لي جيم وابوني وضغطوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي، وديروا لي كومونتيرات ديالكم، وشكرا على اي واحد كيدير لي شي كومونتير زوين. بالنسبه للمشتريات ديال 5 دراهم فهما هادو المشتريات ديال 5 دراهم، غنشاركهم معكم ان شاء الله كاملين، وبنشارك معكم شي مشتريات اللي ماشي من 5 دراهم، هادو مشتريات اخرى غير غنشاركها معكم. فبالنسبه لاول حاجه شريتها من عند مول 5 دراهم فهي هاد البوشيطه اللي هي عجبتني بزاف. كيف ما كتشوفوا عندي وحده، عندي وحده هي دابا نشاركها معكم ان شاء الله الا ما نسيت في اخر الفيديو. شديتها حتى هي من عند مول 5 دراهم بالحق. هي ماشي طويله قد كدا، هي حد هنا تقريبا. المهم هي زوينه كذلك، وسلسلتها غليظ على هذيك الطر، جيتها بالكري والبيض. بالنسبه لهادي عجبتني حيت شنو حتى هي سلسلتها غليظه، ماشي شي سلسله رقيقه ومشبكه، وعجبني حتى هاد الشكل ديالها ديال التوت عجبني. فهذه هي اول مشترياتي ندبو 5 دراهم. هنشارك معكم ثاني مشترياتي. فثاني مشترياتي البنات هي النشا الذره، جيت حتى هي من عند 5 دراهم البنات، عجبتني بزاف. الوزن ديالها هو 140 غرام، ماشي وزن هذا 140 غرام. بالنسبه لهاد النشا عجبتني. وبالنسبه للنشا راه كاين حتى الكريم باتيسير، غير وانا عندي داكشي ما شديتوش، كاين اللي 5 دراهم. كاينه كذلك كريم باتيسير، كريم شونتيي، كاينه كريم شونتيي حتى هي عبار كتباع من 5 دراهم. فبالنسبه لعند 5 دراهم كاين كاع اي حاجه بغيتيها عبار. المهم البنات شديت هاد الكريمه، هاد نشا الذره اعتذر، عجبتني كذلك. ثالث حاجه شديتها وهو هاد المشطه البنات، عجبتني كذلك وخديتها. رابع حاجه شديت هادي ديال التليفون. فالبنات قدرت اني نشري حاجه عشوائيا باش نحسن. عجبتني حتى حيت كتعوج، نعود ندير فيها بحال هكاك التليفون. شديت كذلك هاد النايفيا بالبلو مارين، ما لقيتش لو نوار وشديت هاد البلو مارين، ما لقيتهاش في لو نوار وشديت هاد البلو مارين، راه كبيره البنات. المهم كتعجبني نديرها فوق من راسي خصوصا كندير الشان كتعجبني نديرها فوق الشان. المهم البنات، وحاجه التاليه شديت هاد الباكيه تاع الضفران. اعتذر البنات قلت لكم الضفران، فهي باكيه ديال الخواتم، نسيت فيها 5 ب5 دراهم، عجبوني كذلك. ماشي حتى لداخل، ممكن كيركبوا غير هنايا. شديت كذلك هاد الفريزه 5 دراهم، ريحتها زوينه، مرطب الفم، نديرها الفم، هي بالنسبه للمرطب وفي نفس الوقت كتعطي اللون. المهم عجبتني. شديت كذلك هاد المرطب، كاين في الزرق وكاين في هاد اللون، وانا اختاريت هاد اللون، عجبني مرطب للفم بالحقيقه، هو زوين في هاد البرد هذا. شديت كذلك هاد الكوليي 5 دراهم. كاع هاد المشتريات اللي كنوريكم لحد الان 5 دراهم. في الحقيقه هذا عجبني بزاف، فيه هاد التوينغات هاد الشكل، وفيه هاد الشكل تاع التوينغات على بوله، وفيه هاد الشكل تاع التوينغات، وفيه كذلك سلسله على شكل ورده كيف ما كتشوفوا. 5 دراهم كذلك، عجبني بزاف. كذلك شريت
هاد الاثنين، هاد المشوار هذا يعجبني كذلك. من الاحسن الا باش تشدو هادو ما تشدوش هادوك اللي فيهم نيشان هاد الفتحه، حيت دغيا كينشفوا. الا حليتهم واحد المره كتبقى تهز منه ولكن دغيا كينشف. من الاحسن تعودوا تشدوا هذا اللي كيتسد. كاين عندهم هذا اللي كيتسد وكاين الاخر، انا في الحقيقه خديت هذا كيعجبني كذلك. هذا فيه 72 وحده 5 درهم كذلك. شتيت كذلك الفوطه الصحيه فيها 9 الوحده 5 دراهم. المهم حاولت اني نشارك معكم كلشي المشتريات ديالي. شديت كذلك صباغه تاع الضفران. بالحق انا من محبي الضفران، كيعجبوني الضفران. بالحق انا من محبي الضفران، داكشي شديتها الصاقه ديال الضفران حتى هي من عند 5 دراهم. شديت كذلك هادو تاع لو كاب كيك، عجبوني وكتارين بزاف. هادي 3 مرات تقريبا كناخذهم، كيعجبوني بزاف. واخا عندي تاع السيليكون، مي تاع السيليكون بداو بحال كيتحركوا لي من الفوق، داكشي قلت ندخل هادو. فيهما البنات 24 في كل طبقه، وهنا كاينين 5 ديال الطبقات، يعني 24 في 5 بالحقيقه كثر. وكاينين اشكال متنوعه، كل مره كنجيب شكل. عجبوني كذلك حبيتهم. شديت كذلك هاد الصباغه هادي اللي هي خرجت جديده، بالحقيقه عجبتني. فيها جوج، فيها لا باز وفيها لو نوار، كتحليهم وكتلقاي جوج. المهم ديك الساعه من بعد نتي راكي كتحليهم وكديريهم. كاينين بزاف ديال الالوان، ماشي كاينين لو نوار ولا لي بلون، كاينين بزاف ديال الالوان في هادو. مي انا اختاريت لو نوار حيت عندي لي بلون. الحقيقه ما كنختارش الالوان الاخرين هادو حيت ما كيعجبنيش الالوان بزاف، كيعجبني لو نوار ولو بلون. عجبتني بزاف، عجبني حتى الشكل ديالها. كذلك شديت هادي، عجبتني ديال الوجه، كتحكي بها وجهك. عندي وحده كبيره مي شديت هادي كتخشي فيها يديك من هنايا بحال هكا وكتحكي بها وجهك. عجبتني حتى هي حبيتها 5 دراهم. شديت كذلك واحد لي ماسك. في الحقيقه كاينين بزاف ديال لي ماسك، من شديت حتى اول مره بالحق غادي نجرب لي ماسك من عند مول 5 دراهم. في الحقيقه في الاول كنت كنخاف انني نجرب شي حاجه من عند مول 5 دراهم تدار في الوجه، مي المهم شديتو. طريقه اسمها هو ماشي كريم سائل، مي داك اللي دار بحال شكل الورق كتجي وديروه في وجهك. شديتو بالعسل والافوكادو. المهم كاين بزاف، كاين الحامض والكيوي. عجبني وقلت علاش ما نجربوش اول مره، وغادي نرد عليكم ان شاء الله واش هذا. بالحق عجبني، غنبقى نشدهم من عندهم حيت كاين بزاف ديال النكهات وبزاف ديال لي ماسك مختلفه. مي عجبني لافوكا وقلت علاش ما نجربش لافوكا صحيه للوجه. 5 دراهم. شديت كذلك فرشات ديال الاسنان، عجبتني حيت فيها هادي ولا شكل برج ايفل من 5 دراهم. شديت كذلك ذكيه ديال الضفران، عجبتني. كاينين دوك اللي دايرين بحال شكل دجاج بيضين، وكاين هاد الابيض، انا حبيت الابيض 5 دراهم. واخر حاجه البنات شديتها من 5 دراهم خليتها لكم بالعانيه الاخرى. لا بلاتي باقي. شديت هادي ديال لي ماسك البنات. شتيها هي ماشي بحال الشيتا الاخرى، حيت الشيتا كاين اللي كيديروا دوك اللي شكل الشيتات اللي كيديروا فراجو كيديروهم لي ماسك. بالنسبه لي كيهزوا بزاف، كيهزوا لي ماسك، داكشي شديت هادي عجبتني بزاف ودغيا كتنظف وما كتهزش لك بزاف ورطبه، حبيتها شديتها بلوغو 5 دراهم. واخر حاجه باش نعاود نتاكد، اخر حاجه البنات خليتها لكم هي الاخرى بالعاني، بالحق عجبتني بزاف وهي اللي لفتت لي النظر ديالي. خليتها لكم هي الاخرى واللي هي هاد المرايه، قطعت لي المرايه ديالها اللي لفتت النظر ديالي بزاف عند مول 5 دراهم. المهم مرايه هي من الفوق ومع هادي كتخشى بحال هكا، بحال هكا كتحط بحال هكا.
حبيتها بزاف وعجبتني، داكشي علاش شديتها. في الحقيقه عجبتني بزاف حيت كتحط بحال هكا، عجبتني بزاف حيت هي عود وجات من القدام، داكشي علاش حبيتها. المهم خليتها لكم هي الاخرى بالعاني. المهم دابا هادو هما المشتريات ديالي اللي كانت عند مول 5 دراهم. دابا غادي نوريكم بعض المشتريات اللي ماشي من عند مول 5 دراهم، واللي هما هاد المشتريات البنات شديهم ماشي من عند مول 5 دراهم بالحق. اول حاجه هي هاد الباندا ديال الشعر، عجبتني. هادي شديتها ب 260، 13 درهم، رطيبه وعجبتني. كذلك شديت هاد هامالايا ديال الوجه، الناس اللي عندهم الحبوب في وجههم وبشره دهنيه. شديت هاد الصغيره ب 1400 ريال، 20 درهم. وكاينه الكبيره كتباع ب 50 درهم، شديتها بالالوي فيرا، 20 درهم ماشي 5 دراهم. واخر حاجه شديتها وهو هاد الغسول ديال الفم، فيه 500 مليلتر. بالنسبه لهذا البنات راهو زوين وكيعجبني بزاف، كتقمي به الفم كيخليك واحد الرائحه اللي هي زوينه لمده 4 ديال السوايع. المهم كاين ديال النعناع وكاين هذا، كاين واحد جوج اخرين، كاين صفر وكاين غوز. ما لقيتش تاع النعناع في الكبير، وداكشي علاش شديت هاد النوع. المهم هذا البنات شديتو ب 30 درهم، 600 ريال. وكاين الصغير ديالو فيه 250 مليلتر ب 20 درهم. نورمال يزيد 1000 فرنك نشري هذا كبير ب 600 ريال، فيه 500 مليلتر. هذا كنصحكم باش تشدوه. ودابا البنات وصلنا لاخر ديال الفيديو. هادو هما المشتريات، هادو ما كانوا المشتريات ديالي من عند مول 5 ديال الدراهم، ومن عند ودوك المشتريات الاخرى من عند محل اخر اللي ما ماشي عند مول 5 دراهم. المهم البنات كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ولا ما درتوش لي ابوني في الاول ديروا هذا الروكا في الاخر وجيم، وديروا لي كومونتير كيف جاكم الفيديو، كيف جاكم المشتريات ديالي، واش زوينه واش خفيفه. المهم البنات الى اللقاء، وصلنا لاخر ديال الفيديو. دابا غنقول لكم السلام عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.